السلام عليكم، تحياتي لجميع المشاهدين. في حلقة اليوم سوف نتعرف على أسباب الحموضة التي تصيب المرأة الحامل، ولكن أرجو منكم فضلا وليس أمرا الضغط على زر أعجبني، فإنه من دواعي سروري تواجدكم في عالمي. فهيا بنا نبدأ على بركة الله. واحدة من أكثر المشاكل شيوعا التي تواجه المرأة الحامل هي الحموضة المعوية، فالإحساس بالحرقان في الصدر والحلق مزعجا ومؤلما للغاية، خاصة في الليل أو بعد الوجبات. على الرغم من عدم وجود سبب محدد للحموضة، إلا أن بعض المتغيرات تساهم في نموها، أو عندما يكبر الطفل ويحتل مساحة أكبر في البطن يمكن أن يضغط على المعدة، مما يتسبب في ارتداء الحمض وحرقة المعدة. كما تعد التغيرات الهرمونية سبب نموذجي للحموضة أثناء الحمل، يمكن أن تؤدي زيادة البروجسترون إلى استرخاء العضلات التي تمنع حمض المعدة من الارتداء إلى المريء. وهنذكر مجموعة من النصائح لتجنب الأمهات الحوامل الحموضة المعوية، ولكن يجب أن نعرف ما الذي يسبب الحموضة المعوية أثناء الحمل. واحد، التغيرات الهرمونية تؤدي زيادة المستويات الهرمونات، وخاصة هرمون البروجسترون، إلى إرخاء عضلات الجهاز الهضمي، بما في ذلك العضلة العاصرة للمريء LAC. يسمح هذا الاسترخاء لحمض المعدة بالتدفق مرة أخرى إلى المريء، مما يتسبب في حرقة المعدة. اتنين، زيادة الضغط على المعدة. مع تقدم الحمل يضغط الرحم المتنامي على المعدة، مما قد يدفع حمض المعدة إلى الأعلى، ويساهم هذا الضغط في ظهور أعراض حرقة المعدة. 3، قلة إفراغ المعدة. يمكن لهرمونات الحمل أيضا إبطاء معدل إفراغ المعدة لمحتوياتها. يمكن أن يؤدي هذا التأخر في إفراغ المعدة إلى زيادة إنتاج الحمض وإطالة تعرض المريء لحمض المعدة، مما يؤدي إلى حرقة المعدة. 4، العوامل الغذائية. يمكن أن تؤدي بعض الأطعمة والمشروبات إلى تفاقم حرقة المعدة أثناء الحمل، وتشمل هذه الأطعمة الحارة أو الدهنية أو المقلية، والفواكه الحمضية، والشوكولاتة، والكافيين، والمشروبات الغازية، والأطعمة الحمضية. 5، نمو الجنين. مع نمو الطفل يمكن للرحم المتوسع أن يدفع المعدة إلى أعلى، مما يزيد من احتمالية الإصابة بالارتجاع الحمضي وحرقة المعدة. 6، عوامل الإجهاد والعاطفة. يمكن أن يؤدي التوتر والقلق إلى تفاقم أعراض الحرقة في المعدة غالبا، مما يكون الحمل مصحوبا بتغيرات عاطفية وزيادة مستويات التوتر، مما قد يساهم في تطور أو تفاقم حرقة المعدة. أهم النصائح التي يجب على الأمهات الحوامل اتباعها لتجنب الحموضة المعوية. 1، الغذاء السليم. يجب تجنب الأطعمة المحفزة التي يمكن أن تؤدي إلى تفاقم أعراض حرقة المعدة. 2، يجب تناول الطعام ببطء ومضغ الطعام جيدا. يجب أخذ وقتا كافيا أثناء تناول الطعام والتأكد من مضغ الطعام جيدا. ويمكن أن يساعد تناول الطعام ببطء في منع الإفراط في تناول الطعام وتحسين عملية الهضم، مما يقلل من احتمالية الإصابة بالحموضة المعوية. 3، تجنب النوم بعد الأكل مباشرة. يجب أن يكون الجسم في حالة انتصاب وإيقاف والقيام بالمشي بعد الطعام، لأن هذا يساعد في الحفاظ على انخفاض حموضة المعدة ويقلل من فرص ارتداد الحمض. 4، يجب عند النوم رفع الجزء العلوي من الجسم، وذلك عن طريق وضع وسادة إسفنجية، وهذه طريقة لمنع عودة أحماض المعدة إلى المريء أثناء النوم. 5، ارتداء ملابس فضفاضة. يجب ارتداء ملابس فضفاضة ومريحة حتى لا تقيد البطن. 6، يجب الإكثار من شرب الماء طوال اليوم للحفاظ على الترطيب المناسب.
7. يجب تجنب التوتر والقلق إلى زيادة أعراض حرقة المعدة، فإن ممارسة الرياضة بشكل خفيف أو تمارين التنفس العميق يحسن من مستوى الولادة وتقليل من التوتر والشعور بالاسترخاء. تحياتي للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.